Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien. اليوم جيتكم une nouvelle recette ألا وهي النوغا. شكون فينا ما يحبش النوغا؟ النوغا تقدروا ديروها بالمكسرات اللي عندكم. أنا اليوم نديروها لكم بالكاكاوات. ناخدو دي كاكاوات نحمصوهم، ولا ناخدو الجوز ولا اللوز ولا المكسرات، مي لازم نحمصوها دابور ونحيها بجيه. ولا غوسيت تاع نهار اليوم، النوغا تاع نهار اليوم لازم لها واحد جوج كيسان تاع الكاكاوات ولا تاع المكسرات. عندك كاس ونص تاع السكر، 4 معالق كبار تاع ماء يكونوا سخونين، يكونوا فريمون سخونين، ومغرفه كبيره تاع لا مارغارين. انايا هنايا قطعتها دي بتي مورسو. فوالا نجوزو ان شاء الله الى لا بريباراسيون. وهيا معايا نبريباريو لا غوسيت تاع نهار اليوم مع بعض. دون اون كاسرول تكون ثقيله البنات. نديرو الكاس الاول تاع السكر، بيان سور نشعلو ابتي فو. دوكا نعمر نص كاس تاع السكر، قلت لكم كاس ونص. نعمر النص كاس هذاك تاع السكر، ونزيدو لو بروميي فيغ تاع السكر تاعي. فوالا نزيدو نحركو حتى فا كومونسي باش يذوب السكر. كي تكون لا كاسرول ثقيله ولا طنجره ولا ثقيله ولا سا ايد فريمون. شوفوا هنايا يكومونس ا سو كريستاليزي فريمون، il est dur, il commence à fondre. انا اليوم البنات حبيت نديرها لكم رقيقه، ماشي عاليه بزاف، تكون الي دور، يعني صلبه. ما حبيتهاش صلبه، حبيتها تكون رقيقه او ميم طون كروستيونت او ميم طون طريه او ميم طون هكذايا. سي لو بوت تاع لا غوسيت تاع نهار اليوم. جو سي كو يا بوكو دو غوسيت دو نوغا كاينين بزاف، مي لا غوسيت تاع نهار اليوم حبيتها تكون فريمون طريه. هنايا خلاص لو كراميل تاعنا راه واجد. باش نزيدلو لا كويير تاع مغرفه كبيره تاع لا مارغارين اللي قطعتها دي بتي مورسو، يعني بور فاسيليتي الذوبان باش تذوب ني تمتم. انا فيك لا طومبيراتور هادي تاع لو كراميل تذوب تمتم يعني. ومن بعد حتى تذوب لي لا مارغارين تاعي باش نزيد، باسكو او ميم طون راني نغلي في الماء، لازم يكون يغلي الماء. Voilà, il faut faire attention les filles, c'est vraiment chaud. باش بالكو تتحرقوا، سورتو كي تزيدوا الماء. دوكا نزيد الماء تشوفوا لا رياكسيون تاع لو كراميل تاعنا. بالكو تحرقوا، بالكو. فوالا نزيد الماء، شوفوا لا رياكسيون تاع الكراميل كي نزيدوا الماء. هنايا il faut faire attention. لازم لكم من كويير اون بوا، سي ميو. نخلي لا بريباراسيون تاعي ولا لو كراميل تاعي يهبط ينقص من الفوران هدايا، باش نزيد لي كاكاوات ولا اللوز ولا الجوز اللي عندكم في الدار، ولا اي مكسرات عندك سيدتي الكريمه. نولي نهضر كيما المقدمات. سيدتي الكريمه، ننتظر حتى تهبطوا. تهبطوا يقولوا، حتى تهبطوا لا طومبيراتور، حتى تهبط. لا جو سي با بارلي كوم سا. فوالا حتى يهبط لو كراميل شويه. نزيد لي كاكاوات تاعي ولا المكسرات اللي عندك في الدار هكذايا، نزيدهم نحرك باش ندخل كامل لي كاكاوات هذيك في الكراميل. او ميم طون نكون جي بريباري ان بلاطو، درت له بابي كويسون، ورق الزبده
بابي كويسون في البلاطو هذاك. انا شوفوا البنات، انا درت ان بلاطو كبير شويه بارابور على كونتيتي تاع الكراميل وتاع الكراميل تاعي. علاش؟ باسكو انا حبيت تكون النوغل تاع النهار اليوم رقيقه، حبيتها تكون رقيقه، سي فولو، حبيتها تكون رقيقه. نتوما اذا حبيتوها تكون عاليه، تكون كبيره عاليه، ما عليكم الا تديروا ان بلاطو صغير وتديروها تما وتكون لكم عاليه نورمال. مي انايا حبيت نديرها رقيقه، رقيقه كروستيونت وطريه بيان سور. لو بوت تاع لا غوسه تاع نهار اليوم سي سا، سي طراوه تاع النوغا او ميم طون تكون كروستيونت وتكون ناجحه يعني 100%. نخليها سوا في الفريجيدير ولا تخليها في دون ان كوان هكذايا دون لا كويزين. سي دو كراميل الوغ يعقد رابيدمون. نحي النوغا تاعنا بابي كويسون هذاك. ابري جو في لا ليسي يعني فوق البابي كويسون. فوق هنايا وريت لكم برك كيفاش نحيتها فاسيلمون بيان سور. هنايا جو في كوبي، جو كومونسي ا كوبي. شوفوا البنات كيفاش راهي رقيقه طريه، elle se coupe facilement. بدو ديروها دي مستطيلات مربعات، اليك الاختيار. نقطعها دي بتي مورسو، نديرها في طبق التقديم. فوالا شوفوا يا البنات، دوك نوري لكم كيفاش راهي طريه النوغا تاع نهار اليوم. تقولوا فوالا شوفوها. تقدري تحليها نورمال، ريغاردي تقدروا تحلوها نورمال تلمو راهي طريه. انا خليت دي بتيت شوت هنايا باش نوريكم يعني كيفاش راهي طريه. شوفوا شوفوا لو كراميل طوندغ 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 طوندغ. ولا غوسيت تاع نهار اليوم ناجحه 100% لي في. حبيت برك نقول لكم اذا حبيتوا باش لا كونسيرفي، باش تكونسيرفيوها، بروني اون بواط اون بلاستيك ديروها تما وغلقوا عليها و سو كونسيرف يعني فاسيلمون. ماشي حاجه اللي فوالا. انا خديت كان عندي اون بواط اون بلاستيك هاديه، راهي كبيره شويه مي نورمال. نديرها في لا بواط اون بلاستيك ونغلق عليها. واذا حبيتي بور بروندر ان بتي مورسو تقدري تاخذي دي بتي مورسو وتغلقي عليها والفا تكونسيرفي هكذايا حتى تخلص. لو بلاستيك لي في يطريها بيان سور. كاينين دي جون يقولوا البلاستيك ماشي مليح بور لا سونتي وكامل فوالا. مي هذا سي ان شوا، اذا حبيتي تكونسيرفيها ايور كونسيرفيها ايور. ولا غوسيت تاع نهار اليوم راهي خلصت بالصحه والهنا. بون ابيتي، شهيه طيبه للجميع. نقول لكم نحبكم بزاف بزاف، تهلاو في رواحتكم. زاد تاني نحبكم بزاف بزاف، سلام.